هلو هلو، صباحكم ورد وفل ولوز وياسمين وكل العطور الطيبة. يوم جديد نبلش هسه، ورايحين اليوم وين؟ جزيرة الأميرات. بدون أي حدود. هسه وصلنا المرسى اليخوت حتى نركب العبارة اللي تودينا جزيرة الأميرات. هلو هلو، شلونكم؟ رجعت لكم من بحر مرمرة. رايحين هسه متوجهين لجزيرة الأميرات. يقولون أن جزيرة الأميرات هي من يعني الجزيرة الوحيدة اللي بقت محافظة على العادات والتقاليد القديمة، اللي هي دائما يجون بها بسيارات، أبدا يروحون لها بالعبارة، ومن يوصلون هناك ماكو بسيارات، كلها تجرها واركب الحنطور ترقن ترقن ورا يعني على الحنطور تظل. فهسه احنا بالبحر، طبعا ما اسولف لكم، الهواء فد شي، الهواء يعني جديات فد شي، هواء بارد حلو منعش، روعه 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 روعه. هذا المنظر، شوفوا شلون. طبعا هم كلهم فوق اكو حفله، دقوا رقص دقوا رقص دقوا رقص، ولا عبالك طالعين من العراق، بعدنا من العراق، اغاني عراقيه. لا لا لا، نستمتع دائما. احنا يعني صار ثالث مره اركب عباره، ما احب اصعد فوق ويا الدق والرقص، احنا نستمتع بالمنظر اللي تشوفوه، وشويه اغاني على شويه عالم خاص. هاي الورقة كتبت فيها اسم، احطها داخل هذا البطل واشمرها البحر. هاي الورقة صارت وهو راحت، اللي يعرف الاسم منو له جائزة. وصلنا هسه على جزيرة الأميرات. هاي هي الجزيرة، وصلنا لها. هالمبنى مال البلدية يقولون. هاي جزيرة الأميرات. هاي الناس على البحر، مطاعم كلها تقدم وجبات سمك، سمك بحري. تفترون بالجزيرة. حلوة حلوة هاي، حتى يلا تعال اعطينا اياهم. طبعا هنا شنو الجزيرة عبارة عن مطاعم، والمطاعم الرايح والجاي يتشلب بيك، يا اخي مو جوعان ما اريد، تعال الا تعال اكل. هسه لو ببلاش بيها رجال، بس مو انه تعال يا حبيبي. حبيبي ما انت قلت لي غالي. والله ماما. لا لا، النظارة ما ادري لك ماما. شو؟ لاجل النظارة. حلوة النظارة بس غالية ما تسوى. تعال نعمل لك حاجة. ايش تعمل لي حاجة؟ 65. لا 60. كثير. اخي. من الاخير 25، ما انطي غيرها الدرهم. غاليين غاليين غاليين، كلش غاليين هنا. في كف غالي يعني اكلهم غالي. Hello. Welcome. Hello, hello. Morning. Morning. That much is cheese. Give me one. That's it. Okay. Okay. One. Ya oğlum peçeteyle ver, yiyeceksin, yiyecek. Okay. Thank you. Oh, okay. 150. 150? Yeah. يعني عندهم المعجنات طعم خرافي. زين، بحيث ماكو محل اوقف يمه اذا ما اخذ منه شيء اكله، بحيث بقعد جسم ما ادري اذا مبين، بس اكيد سمنان كلش هواي. اما اول مع ال view مال المطعم اللي قعدنا بيه. Gel mama. Mama. في منيو معين. مايت كفته، ايش تسوي كفته؟ لا، سمك ماكو، بس سمك. معين. اي سمك. طبق رئيسي كفتة أو دجاج أو فيليه أو سمك. Blueberry. Blueberry, okay, blueberry. And this? This strawberry. Strawberry, okay. Vanilla chocolate. What? Vanilla. Vanilla? حليب. Okay. I want chocolate. Thank you so much. هسه شفتوا الجزيرة كلها، فريناكم بالجزيرة، رويناكم ايش بيها ما بيها. هسه اجى وقت نرجع على العبارة مالتنا حتى نرجع اسطنبول، نكفي اليوم مالتنا. صراحة الجزيرة مو كلش عجبتني، يعني اشوفها مضيعة وقت انه واحد يجيها، ما بيها شيء مميز، انه انا كنت متخيله شيء ثاني. فخلص وصلنا العبارة، اصعد. أوبا. رجعنا من البحر، وين جينا؟ مول اولوفيوم، اوليفيوم، اوليفيوم، حتى نشتري شوية غراض شكوش ماكوش لحد الساعة 7 نرجع على الاوتيل. كل مول اول ما تدخل بوجهك LC Waikiki، يعني من اكثر الشركات المشهورة هنا هي LC Waikiki. يعني المول هذا حلو، اسعاره مناسبة، ملابسه كلش حلوة. طبعا هنا يعني بالاكثر هنا الملابس كلها حلوة، صراحة ما شفت شيء ما حلو هنا، لانه اكلهم يساعد على الاكل، يساعد على الاكل، يساعد على السمن، او يساعد على فتح شيء، فتاكل هواية، اكيد سمنته هواية. واصلا سمنان انا قبل رمضان او برمضان، الملابس دا اشتريها على حجمي هسه، يعني بس ارجع العراق اذا ضعفت ذني وين اوديهم؟ دا اشتري كومه. انا هسه من المول، وجهنا اليوم محروق يمكن من الشمس. المهم رجعت من المول، بدلنا ملابسنا، هسه رايحين وين؟ حنروح الاستوريا مول. صراحة انا محتاج قهوة، فنروح نشرب لنا قهوة، نقعد نشوف شكو ماكو، نتعشى ونرجع، لأنه بالعشرة هو يعزل، لو أكثر من 10 هم كان بقينا، بس هنا اسطنبول بال10 finish the end. هسه وصلنا ستوريا مول. تدرون هسه الوقت ايش قد الساعة؟ يبين كأنه ما عصر، بس هو هسه الساعة 8:05 بالليل، يعني هنا النهار طويل عندهم. سيفورا، خلينا ندخل سيفورا. بسيفورا لقيت اشياء تخص الرجل، قسم كامل، من ضمن هذا ال shower gel حجربه، اشياء تخص الحلاقة، اشياء ماسكات، يعني محل كامل للشباب. اللي شنو اشتري يعني ما ادري، كلها اشياء حلوة بس في نفس الوقت اسعارها غالية. هاي كلها، هاي body scrub، هذا scrub للجسم بالشكر، تقشر بيه جسمك بعد البحر. هذا باكر يفيدنا، باكر عندي بحر. هذا scrub body هم، okay حلو. ايمانيكو KFC زين. انا اعرف بعدين هذا كله راح اتندم عليه، بس ما يخالف، سفر واحد كل شيء يجرب، شيء يجرب وده ينتحر، يلا ما يخالف، خلصوا خلصوا، يلا كل واحد بيتك بيتك، لان المول عزل الساعة 10، وقفت الحياة بتركيا، واحنا يوم راح توقف الحياة عندنا. خلاص انتهى هذا ال vlog، نشوفكم باكر، مع السلامة. في لف كل العالم وحرنا.